السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله جبت لكم واحد الوصفة خطيرة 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 بمعنى الكلمة في التبييض وإزالة التجاعيد وكترد الوجه تبارك الله بحال الشمعة. رائعة رائعة، ما نقولش لكم عليها البنات، غادي تجربوها وغادي تشكروني عليها الصراحة، لأنها وصفة جد رائعة سهلة في التحضير وبمكونات طبيعية 100%. ما تضرش لك الوجه ديالك، ما تضرش لك البشرة ديالك، وغادي تردك ان شاء الله بحال البلاره. غزاله غزاله غزاله. واخا نعيا ما نشكر في هذه الوصفه يا البنات، راها رائعه بزاف بزاف بزاف، وما غاديش تندموا ان شاء الله ملي غادي تجربوها. عرفتي، كتحيد هاد التجاعيد اللي كيكونوا حدا العين، وكتحيد التجاعيد اللي كيكونوا حدا الفم، وكتحيد هاد الخطوط اللي كيكونوا في العنق. عاد التبييض شي حاجه زعما رائعه بزاف صراحه، رائعه. واخا نقول عليها اللي قلت ما غاديش نوفي لهاد الوصفه الحق ديالها الصراحه. هي رائعه، وان شاء الله غادي ندوز معكم باش نوريكم اشنو فيها وكيفاش كنستعملوها وكيفاش كنصوبوها. وقبل ما ندوزو ان شاء الله المكونات الوصفه، ما تنساوش الاخت ديالكم من جيم والتعاليق ديالكم ان شاء الله كيحفزوني باش نعطي اكثر. واللي اول مره كيزورني يشترك ويفعل زر الجرس باش يوصلوا ان شاء الله كل جديد. وهيا بنا الى الوصفه. الوصفه كالتالي: عندنا هنا اللبان الذكر، هو هذا اللبان الذكر كنعرفوا الاهميه ديالو، حتى لي برودوي ديالو او الكريمات ديالو غاليين بزاف. هو بزاف زوين بزاف، كيليق التجاعيد، كينقي البشره، كيليق حتى لبعض الامراض، السرطانات او امراض اخرى. هو مفيد جدا، مفيد حتى الالم المفاصل. يعني عنده بزاف بزاف ديال الاهميه وبزاف ديال المميزات اللي كتميز هذا اللبان الذكر. غير هو خاصنا نعرفوا الاصلي من اللي ماشي اصلي، لان الاصلي كيدوب كيف كتشوفوا، كنديروه في الماء كيدوب، كيولي لونه بحال هكا بحال الحليب. اما اللي ما كيكونش حر واخا نديروه في الماء ما كيدوبش، كيبقى حجر. هذا حر، هذا راه اللبان الذكر ديال اليمن. المهم كيجيبوه الناس من الحج. انا جابوا لي الناس من الحج، وصراحه زوين، كنستهلكو، كناكل منه هكا وحيده مره ندير بحال هكا وحيده صغيره في فمي ونبقى ندغها بحال المسكه. هي زوينه بزاف، كتقتل الخلايا السرطانيه، كتساعد على تهدئه الالم ديال المفاصل. زوين صراحه، من غير الميزات ديالو ديال على البشره، لانه كيصفي الوجه وكيقلل من ظهور التجاعيد لا في الوجه لا حول العينين لا حول الفم وحتى في العنق. عنده سبحان الله مزايا كبيره، لانه هو طبيعي، وكيستخلصوه كياخذوه من الشجر، كيفلحوا الشجره وكيخليو هذاك كيقطر وكيجمعوه بحال هكا، وباش نستهلكوه ونديروا به الوصفات الطبيعيه للتجميل. حسن ما نديروا وصفه، حسن ما ناخذوا لي برودوي غاليين وزايدين فيهم مواد حافظه وزايدين فيهم مواد كيماويه. نصوبوا كريم بوحدنا في المنزل. والصراحه نقول لكم البنات، هذا الكريم راه رائع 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 بزاف، مرطب مبيض مزيل تجاعيد، زوين بزاف. بسم الله، نبداو بالطريقه ديال الوصفه. عندي هنا درت 2 معالق صغار ديال هاد اللبان الذكر، درتو في الماء عادي طبيعي من الروبيني، كبيتو عليه بحال هكا في هاد الكاس وخليته تقريبا واحد 48 ساعه. اللي خليته حتى ولا في هاد الشكل كيف كتشوفوا، راه ولا بحال الحليب. غادي نصفيه حتى كيبقاو هاد الشوائب. هانتو كيف كتشوفوا كيبقاو هاد الشوائب اللي هادو راه ما نرميوهمش، نقدروا ندغوهم او نديروهم في اتاي ولا شي حاجه، لانه هو راه مفيد بزاف. غادي نزيد عليه هاد الكاس اللي درنا ديال الماء ديال اللبان الذكر. غادي نزيد عليه مايزينا او نشا الذره او
البودره اللي هو النشا. ندير تقريبا واحد 2 معالق ونص، وغادي نشعل عليه ونبقى نحرك وغنشوف الا خصني مايزينا غادي نزيد. غادي نشعل عليه البوطه ونبقى نحركو مزيان حتى يعقد ليا هاد المايزينا مع هاد الماء اللي درنا يولي على شكل كريم. دابا غادي نشعل عليه صافي. دابا انا شعلت عليه وغنبقى نحرك، ما نهداوش من التحريك حتى يختار لينا هاد الكريمه كتعقد. ها هي بدات كتعقد، ما نبداوش من التحريك باش ما تحرقش. كيف كتشوفوا نقص عليها شويه صافي. دابا غادي نطفي عليها صافي. دابا اللي حيدنا من فوق النار في هاد المرحله غادي نزيدو عليه واحد عندي هنايا معلقه ديال زيت الكوك. كيف كتشوفوا زيت الكوك طبيعي، هذا زيت الكوك غادي نزيدو عليه، او تقدروا تزيدوا اي كريم كديروا. انا بغيت نبقى محافظه على الخاصيه ديال ان كلشي طبيعي، ما نزيدوش شي كريم اللي هو صناعي باش نحافظوا عليه. هذا الكريم يكون طبيعي 100%. داكشي علاش غادي نزيد عليه غير معلقه ديال الكوك باش يولي منعم كيف كتشوفوا صافي. غادي نبقى نحركها مزيان حيت هذا باقي سخون. نحركها لكم مزيان حتى يذوب. صافي كيف كتشوفوا هو كيولي كريم رائع البنات. هذا الكريم راه ما نقولش لكم عليه على الفوائد الصحيه اللي فيه للبشره والتجاعيد والتبييض، راه قنبله. هذا الكريم صراحه رائع بزاف. صافي ملي كنكملوا من التحضير ديال هذه الوصفه كنديروها في شي قريعه ديال الزاج، بحال مثلا عندي انا هذه القريعه ندير فيها نعمرها فيها الافضل انا نديرو قرعه ديال الدجاج صحيه اكثر. نعقموها ونحتفظوا بهاد الكريمه كيف كتشوفوا على هذا الشكل. نغطوها نسدوا عليها ونديروها نحتفظوا بها في الثلاجه باش نحافظوا على الجوده ديالها وما باش تبقى لينا مزيانه واحد المده، تقريبا واحد المده ديال 15 يوم في الثلاجه. كل مره بغيناها كنهزو بمعلقه ونديرو في الطبيسيل اللي غادي نستعملوه. ما نديروش صباعنا ونجبدوه باش نخليوه معقم ونخليوه محافظ على الجوده ديالو. وهذه هي الوصفه ديالنا. ها هي وجدات كيف كتشوفوا كتجي هكا زوينه، الملمس ديالها رطب. راه ملي كندخلوها للثلاجه راه كتعاود تجمد شي شويه. فاش كنجبدوها كندهنوها مزيان في يدينا حتى كتطلق، وكنديروها للوجه ديالنا تقريبا واحد كنديروها للوجه والعنق واي منطقه بغينا نبيضوها، المرافق ركابي اي مكان، ونخليوها تقريبا واحد الساعه على الوجه ديالنا كنحسوا به كيتجبد. عاد ديك الساعه نغسلوها بالماء السخون وعاد نعاودو نغسلو تاني بالماء بارد باش المسام يتجمعوا. وصافي نديروا اي مرطب بغيتو ديروه اللي كتستعملوه دائما تعاودوا ديروه مورا هاد الوصفه. راها صحيه جدا ومن الافضل نستعملوها في العشيه. وشكرا لكم على المشاهده والى اللقاء في فيديو قادم.